السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في الفيديو ان شاء الله غنشوفوا السيستيم تريفازي. دونك قبل ما نبداو نعرفوا الفرق ما بين سيستيم مونوفازي وسيستيم تريفازي. واضح؟ سيستيم مونوفازي وسيستيم تريفازي فين كنستعملوهم؟ بالنسبه للسيستيم مونوفازي هو اللي كنستعملوه في انستالاسيون دوميستيك. عقلوا ليها انستالاسيون دوميستيك. سافو دير الانستالاسيون اللي كنستعملو في لا ميزون ديالنا حنا، مثلا حنا في الدوميستيك ديالنا حنا في المنازل ديالنا اون يوتيليز ان سيستيم مونوفازي. سافو دير انه فاز ونوتر. مونوفازي يعني فاز ونوتر، يعني عندي فاز كيجيني فاز ونوتر. هذا كنسموه سيستيم مونوفازي. مونو يعني عنده غير فاز واحد ونوتر واحد، مفهوم؟ سيستيم تري يعني ثلاثة، تري فازي يعني كاين 3 فاز. سيستيم تري فازي يعني 3 فاز، الفاز الاول، فاز الثاني، فاز الثالث. نسموه بي واحد، بي اش واحد، بي اش جوج، بي اش 3. هذا سيستيم تري فازي. حنا في المنازل ديالنا بطبيعه الحال ما غنستعملوش سيستيم تري فازي. علاش حنا في الدوميستيك كنستعملوا سيستيم مونوفازي؟ لانه توت لي زاباغاي عندنا حنايا عندهم واحد السيستيم اللي هو مونوفازي، يعني كيخدموا بفاز ونوتر، مفهوم؟ مثلا حنا في لي فور كيخدم فاز ونوتر، لي لامب فاز ونوتر، مفهوم؟ يعني حنا كلشي لي زاباري اللي عندي في الدار كيخدموا فاز ونوتر. علاش حنا كنخدموا فاز سيستيم مونوفازي. سيستيم تريفازي كيتخدم لانستالاسيون الكبار، يعني الناس ديال لوزين، مفهوم؟ لانستالاسيون اندستريال، يعني اول حاجه كيتخدم لانستالاسيون اندستريال. ثاني حاجه علاش كنستخدموا لانستالاسيون دو اندستريال؟ لانهم هما اللي كيخدموا ماشين تريفازي. يعني مثلا موتور اسانكرون، مثلا واحد الموتور اللي هو تريفازي، يعني باش نخدموا خاصين 3 فاز. واضح؟ مثلا في البرودكسيون ديال الانرجي الكتريك، في البرودكسيون ديال الانرجي، يعني البلاصه اللي كيبرودويو هما الانرجي الكتريك كيكون عندهم واحد السيستيم، كيكون خدام سيستيم بطبيعه الحال تري فازي، ولا ترونسبور ولا ديستريبيسيون الى اخره، مفهوم؟ او ترونسبور ديال الانرجي الكتريك، ديستريبيسيون ديال الانرجي الكتريك. مفهوم؟ دابا فهمتوا الفرق ما بين مونوفازي و تريفازي؟ مزيان. دابا نبداو. حنا غنخدموا في لا فيديو ان شاء الله سيستيم تريفازي. دونك سيستيم تريفازي لا ديفينيسيون ديالو هو 3 طونسيون سينيزويدال، عندهم كيكون عندهم نفس الفريكونس، نفس لا طونسيون افيكاس. ملي كنقول لا طونسيون بعض المرات كتسمعوا نتوما امبليتود، عقلوا امبليتود راه كيقصدوا بها لا طونسيون افيكاس. وعندهم واحد ديفازاج ديال 120. يعني في السيستيم تريفازي يعني كاين 3 لي فاز. 3 لي فاز سافو دير 3 لي طونسيون جاييني و3 لي كورون. مزيان. هنا كيقول لك اسيدي في السيستيم تريفازي اش كيعني؟ سيستيم تريفازي انه كيكون عندي 3 لي طونسيون خصهم يكون عندهم بعدا نفس الفريكونس، يعني ميم فريكونس. هاد لي فاز، هاد 3 هادو اللي جايين خص يكون عندهم نفس الفريكونس، فهمت؟ يعني كاين بعض الدول اللي عندهم فريكونس 50 هرتز، وكاين بعض الدول اللي عندهم اف كيساوي 50 هرتز، وكاين بعض الدول اللي عندهم اف كتساوي 60 هرتز. واضح؟ مزيان. دونك ونفس خصك يكون عندهم نفس الفريكونس، نفس لا طونسيون افيكاس. يعني جاي هاد 3 لي فاز جايين ثلاثه لي طونسيون متشابهين، ايدونتيك، مفهوم؟ وواحد ديفازاج دو 120 دوغري، يعني الديفازاج بيناتهم 120 دوغري، يعني مديفازين ب 120 دوغري، مفهوم؟ يعني غنشوفوا هذيك الديفازاج. دونك هذا هو لا ديفينيسيون. يعني شي واحد في لونتروتيان ولا شي واحد سولك سي كوا ان سيستيم تريفازي، كوم ديفينيسيون تقول له لو سيستيم تريفازي عباره عن 3 طونسيون سينوزويدال دو ميم فريكونس، دو ميم طونسيون افيكاس، اي ان ديفازاج دو 120 دوغري، مفهوم؟ دونك هنا غادي نشوفوا دابا لا طونسيون دو تيب دو طونسيون. دابا فهمنا ديفينيسيون. دابا في هاد السيستيم تريفازي كاين جوج انواع ديال لا طونسيون. كاين لا طونسيون سامبل ولا طونسيون كومبوزي، فهم؟ كاين لا طونسيون سامبل ولا طونسيون كومبوزي.
لا طونسيون سامبل عقلوا لها كنرمزوا لها في. لا طونسيون سامبل عقلوا كنرمزوا لها في، واللي هي لا طونسيون اونتر فاز اي نوتر. مفهوم؟ يعني انا ملي كنجي نعبر لا طونسيون بين فاز و نوتر، ولكن القيمه لا فالور اللي كتعطيني راه كتسمى طونسيون سامبل. يعني مثال انا عندي هنايا ثلاثه لي فاز تريفازي، كاين عندي فاز واحد، فاز جوج، فاز ثلاثه ونوتر. راه حتى في التريفازي كيكون عندي النوتر، كيكون ثلاثه لي فاز، وبعض المرات كيكون عندي النوتر الا بغيت انا. مفهوم؟ هذاك ملي كنعبر بين واحد الفاز حيت هما بثلاثه متشابهين، غنشد واحد الفاز بهذوك وغنشد النوتر ونعبر لا طونسيون ديالهم. هايك لا فالور اللي غتعطيني كتسمى طونسيون سامبل. مفهوم؟ لا طونسيون كومبوزي، لا طونسيون كومبوزي هي لا طونسيون اونتر فاز اي فاز. يعني طونسيون بين فاز وفاز، يعني انا ملي هما ثلاثه لي فاز، ملي كنشد واحد الفاز بين دوك ثلاثه جوج منهم وكنعبر بيناتهم، هذيك لا طونسيون اللي الفالور ديال لا طونسيون اللي كتخرج ليا كتسمى لا طونسيون كومبوزي. مفهوم؟ يعني الا جديت انا مثلا هاد ثلاثه لي فاز قلنا عندهم ثلاثه لي طونسيون، شديت انا عبرت بين واحد فاز وفاز، شديت هاد السلك واحد الفاز وجيت هاد الفاز هذا وعبرت لا طونسيون ديالهم في، عبرت لا طونسيون ديالهم خرج لي واحد الفالور، هذيك الفالور ديالهم كتسمى لا طونسيون كومبوزي. كنتمنى لكم تكون مفهومه. يعني لا طونسيون اللي عبرت ما بين فاز ونوتر كتسمى، وديك لا فالور كتسمى لا طونسيون سامبل. عبرت من فاز شديت فاز وعبرتهم بالملتيمتر، هذيك لا فالور اللي تخرج لي كتسمى لا طونسيون كومبوزي. مفهوم؟ دونك نجيو دابا نتكلموا شويه على لا طونسيون سامبل اللي كنرمزوا لها في. واضح؟ مثلا هنايا عندي واحد هنا، نشوفوا دابا ها فاز. دابا هنا بالمرات الفاز كنسموه ال وكنسموه بي اش. هنا كنسموه ال، هاد ال كتعني لا لين يعني السلك اللي جايين الخيط. مفهوم؟ دابا هنا كاين ال واحد اللي لا لين الاولى، لا لين الثانيه، لا لين الثالثه ونوتر. لاحظوا معايا هاد لين اللي جايين، هاد الطروانين جايين من ديستريبيوتور، يعني من داك اللي كيفرق، يعني من ديستريبيسيون من لا سورس ديال الانرجي. يعني جايين ثلاثه لي فاز هو اللي كيكون عاطيني، يعني ملي كيبرودوي هو، يعني ملي كيدير لا برودكسيون ديال الانرجي الكتريك من بعد كيدير ديستريبيسيون كيفرق. هذيك لا ديستريبيسيون كيكون جايين ثلاث سلوكه هما هادو الاربعه. كتشوفوا نتوما في الطريق اللي كتكون مسافرين كيبان لكم سلوكه من الفوق راه هما هادو. مفهوم؟ دونك افترضوا ان هذه ديستريبيسيون، صافي ندير لهم مربع. دابا هاد ثلاثه جايين من ديستريبيسيون. واضح؟ يعني مفرقين مزيان. كيجي لا لين السلك الاول، السلك الثاني، السلك الثالث، السلك الرابع. الفاز هذه شنو هي؟ هذا هو البلاصه اللي كنجدو، يعني حنا هو الكونسوماتور. مفهوم ولا لو ريسيبتور نسموه حنا لو ريسيبتور. يعني داك السيد اللي نديرو هنا داكشي داك مول لوزين. مثلا هنا اوزين باغ اكزومبل، هنا اوزين يعني شي واحد عنده اوزين، هذا هو الريسيبتور، هو اللي كيشد هذوك ثلاثه لي فاز والنوتر باش يخدم لي ماشين. يعني ملي كيجيو هاد ثلاثه سلوكات هادو ولا هاد الربعه كيدوزهم نيشان، كيخدمهم هو لي ماشين. بطبيعه الحال ما يدوزها سلك نيشان، راه كاين عاوتاني هو المهم جاي الضوء جايين ثلاثه سلوكه الكتريسيتي. مفهوم؟ زائد نوتر. مزيان. هاد البلاصه من هنا كنسموها لا لين، يعني لا لين يعني هنا جاي لا لين الديستريبيوتور. كاين لا لين دايزه، لا لين واحد لا لين دايزه حتى كتوصل لك الريسيبتور، داك الكونسوماتور، داك السيد اللي عنده زين وكيشد الالكتريسيتي. مفهوم؟ مزيان. الغرض عندنا حنايا الا جديت انا دابا وعبرت بين هاد النوتر هذا واحد الفاز الاول، غتعطيني واحد الطونسيون كنسموها في واحد، طونسيون سامبل. علاش؟ لانني عبرت بين فاز ونوتر. الا جيت انا دابا عبرت عاوتاني بين فاز هنا ونوتر، عبرت عاوتاني بين فاز هنا ونوتر، بين نوتر وفاز. لاحظوا معايا بين الفاز الاول والنوتر سميتها في واحد ال واحد، بين الفاز الثاني والنوتر سميتها في جوج، بين الفاز الثالث والنوتر سميتها في ثلاثة. يعني دابا هنا عندي 3 ديال الطونسيون سامبل. وعلاش؟ لانه عندي 3 ديال الطونسيون سامبل، لان عندي 3 لي فاز. كون عندي غير فاز واحد بحال دابا هنا في سيستيم مونوفازي غيكون عندي واحد طونسيون سامبل في، ولكن هنا عندي 3 ديال الطونسيون سامبل. مفهوم؟ دونك دابا هنا هاد في واحد وهاد في جوج وهاد في ثلاثة عندهم واحد لا فالور.
عقلوا ليها شنو هي في واحد، عقلوا ليها حفظوها، كتسمى في جذر مربع جوج سينيس اوميغا تي. واضح؟ في واحد كتساوي في جذر مربع جوج سينيس اوميغا تي. في جوج كتساوي هي في، غنشرح لكم اش كتعني في جذر مربع جوج سينيس اوميغا تي ناقص بي على جوج دو بي سور تروا عفوا. مفهوم؟ هنا في جذر مربع جوج في تلاتة كتساوي في جذر مربع سينيس اوميغا تي ناقص 4 بي سور تروا. نشرح لكم منين جبت هادشي. لاحظوا معايا كتعني دو بي سور تروا. دو بي سور تروا كتعطي 120 درجة اللي كنت قلت لكم هنايا. دابا بين هادي وهادي خصها تكون 120 درجة. يعني دابا هادي في الاول كنسموها الريفيرونس دو فاز. هادي كنسموها ريفيرونس دو فاز اللي بحال دابا هنا راه مثال بحال قلنا ناقص صفر في الاصل. صفر يعني بحال بدينا من الصفر. فهم باش تفهموا مزيان هاد الثلاثه هادو نجي لهنايا. هنا الفاز الاول اللي جايني الفاز الاول الفاز الثاني الفاز الثالث. يعني لا طونسيون سامبل الاولى لا طونسيون سامبل الثانيه لا طونسيون سامبل الثالثه. مزيان هاد لا طونسيون سامبل هادي ديال الفاز الاول اللي هو هذا اللي قلنا في واحد. هادي ديال الفاز الثاني وهادي ديال الفاز الثالث. قلنا حنايا هاد 3 طونسيون هادو اللي هما هاد 3 طونسيون هادو راه خصهم يكون عندهم واحد الديفازاج بيناتهم اللي هو ديال 120. يعني بين هنا وهنا خصو تكون 120 درجه، بين هنا وهنا 120 درجه، وبين هنا وهنا 120 درجه. يعني دائره الا جمعت 120 زائد 120 زائد 120 تعطيني 360. يعني دائره كنعرفوا ان 360 كتعني دائره. مزيان يعني هي هذيك. يعني خصها تجي عباره 120 120 120. في الاول اش كندير باش نعرف انا هنايا كنجي لهذا هنا في الاول بحال كنبدا من الصفر. مفهوم؟ انا غادي نعاود نشرح لكم مزيان هذه القضيه هذه. مفهوم؟ غادي نزيد نشرحها لكم. في الاول بحال كنبدا من الصفر. يعني في واحد بديت من الصفر كندير هنا صفر. يعني في ما كايناش كنحيدها. يعني كتسمى اوميغا تي. كنجي بحال هكا من في واحد كنمشي نيشان في جوج كنتبع. لاحظوا معايا الا مشيت بهذا الاتجاه هذا كندير ناقص، الا مشيت الاتجاه الثاني كندير زائد. العكس غنشرح لكم هذيك من بعد. لاحظوا معايا دابا ملي كنجي بحال هكا لاحظ معايا انا جاي من الصفر غادي نمشي حتى لاش حتى دو بي سور 3 ولكن ناقص. يعني خصني ندير ناقص. لاحظوا معايا ولكن هاد دو بي سور 3 ديال في جوج. لاحظوا معايا بين هنا وبين راه درنا دو بي سور 3 هي 120 درجه راه بحال دو بي سور 3 هنا نقدر ندير ناقص 120 درجه بحال فهم. يعني بين في واحد وفي جوج 120 ناقص دو بي سور 3. يعني بحال سافرت انا بديت من الزيرو يعني طومبيلتي موقفه سافرت سيدي حتى لفي جوج. طومبيلتي موقفه يعني في الاول عندي صفر. واضح سيدي سافرت انا حتى لهنا في جوج اللي هي ناقص دو بي سور 3. شحال عندي ناقص دو بي سور 3 غندير هنا. يعني في جوج عندنا ناقص دو بي سور 3 هي هذه. غادي نسافر عاوتاني. شوف لاحظوا معايا غادي نسافر من هنا غادي نسافر من هنا غادي نزيد حتى لهنا. شحال ديال المسافه اللي ضربت من هنا حتى لهنا؟ شوف ضربت دو بي سور 3 ودرت عطيني واحد دو بي سور 3 اللي هي ناقص 4 بي سور 3. علاش كندير ناقص؟ العقل ولا هذا الاتجاه هذا الا مشيت هذا الاتجاه راه كندير ديما ناقص في الدائره. ناقص يعني سافرت. شوفوا شحال سافرت ناقص 4 بي سور 3. يعني في 3 عندها ناقص 4 بي. يعني باش لحقت انا في 3 شحال ناقص 4 بي عفوا 4 بي سور 3 هي هذه. ماشي درت هنا ناقص 4 بي سور 3 فهم. ولا مشيت من هنا ناقص 4 بي سور 3 حتى لهادي هنا صفر. يعني في الاصل بدينا منها صفر هي هذه. واضح؟ لاحظوا معايا الديفازاج بيناتهم 120. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادو حفظوهم. واضح؟ هاد في هادي كتعني لا فالور افيكاس. واضح؟ وهو هادو بجوج كتعني لا فالور ماكس بجوجها. مفهوم؟ هادي كتسمى لا فالور ماكس ديالهم بجوج. الا درت في جدر جوج كتعني لا فالور ماكس، وهادي كتعني لا فالور افيكاس في جدر جوج. مزيان دابا فهمنا لا طونسيون سامبل. نجيو دابا لا طونسيون كومبوزي. لا طونسيون كومبوزي قلنا هي لا طونسيون بين فاز وفاز. يعني اش غندير؟ غنشد من هاد الفاز. يعني النوتير اصلا ما غنحتاجوش. غنشد من هاد الفاز هذا حتى لهاد الفاز ونعبر. غتعطيني واحد الطونسيون اللي هي كنسموها يو 12. سميتها يو 12 لان بين واحد وجوج. ها هي يو 12. مفهوم؟ غادي نجي عاوتاني نعبر بين الفاز الثاني وفي الفاز الثالث. غنسميها يو 23. علاش سميتها يو 23؟ بين جوج و 3. هاد الرقم كنديرو هو الاول عاد هذا. ها هي هاد جوج و 3 هي جوج 3 الاولى. وغادي نجي نعبر دابا بين 3 و 1. ها هي نعبر بين 3 و 1. واضح؟ غنعبر بين 3 و 1.
اما بعض المرات هذه كنسموها 31، هذه نسموها حنا 31. واضح مزيان. دونك بين 3 و 1 غنسموه اي 31. واضح، 1 عاد 3 ولا 3 عاد 1. مفهوم؟ نورمالمون خصني ندير بحال هكا السهم فوق بحالهم. دونك اللي يهمني انايا كنعبر بين هاد الفاز الاول والفاز الثاني، بين الفاز الثاني والفاز الثالث، وبين الفاز الاول والفاز الثالث. هنا غيكون عندهم واحد نفس الطونسيون، ولكن هنا هاد الطونسيون كتسمى كومبوزي. دابا علاش كومبوزي؟ لانها قلنا بين فاز وفاز. اللي عقلتو هنا قلنا لا طونسيون كومبوزي كتكون بين فاز وفاز، اللي هي هذه بين فاز وفاز. مزيان. دونك شحال كتساوي طونسيون كومبوزي؟ لاحظوا معايا. طونسيون كومبوزي كتساوي، عقلوا عليها، 12 كتساوي بعدا هي الطونسيون سامبل في 1 ناقص في 2، في 1 دو تي ناقص في 2 دو تي. عقلوا عليها. في 12 كتساوي في 1 ناقص في 2. واضح. في 23 كتساوي في 2 دو تي ناقص في 3 دو تي. عقلوا عليها. طونسيون سامبل هي الطونسيون سامبل هذه ناقص طونسيون سامبل هذه. واضح. و في 31 هي في 3 دو تي ناقص ناقص في 1 دو تي. يعني طونسيون كومبوزي كتساوي طونسيون سامبل الاولى بحال دابا 12 كتساوي طونسيون سامبل ناقص الكومبوزي. واضح. علاش؟ راه الا جينا درنا رسمنا هنا عاوتاني، الا جينا رسمنا لا طونسيون سامبل هنا غتخرج لنا هي هذه. غنشرح لكم مزيان. نجيو نرسموا لا طونسيون تاع سامبل هذه اللي رسمنا هنا، هذه اللي رسمنا هنا، نجيو نرسموها هنا باش نفهموا مزيان علاش كنقول حنا في 1 ناقص في 2. مثلا شنو طونسيون سامبل الاولى بين فاز هنا، هذه في 1. واضح. هذه في 1. نجي نرسم عاوتاني في 2 هي هذه بين في 1 بين الفاز الاول والنوتر، في 2 بين الفاز الثاني والنوتر، وهذه في 3 عفوا في 3 بين الفاز الثالث والنوتر. هذه في 3. هذه خطا، هذا خطا درتو. يلا دابا نشوف اش لاحظوا معايا. الا جديت هذا في 1 هذا في 1 هذا ونقصت منه في 2 غيعطيني 12. شتوه جديت انا هذا كامل، شتوه هذا كامل ونقص منه هذا، صغير شيت ليا بحال قلنا هذا الطرف كامل. ها هي نرسمها لكم بحال قلنا هذا الطرف كامل ونقصنا منه هذا الطرف هذا، غيبقى لي هذا الطرف هذا اللي هو هذا 12. اش قلنا حنا في 1 ناقص في 2 كتساوي هي 12. عاوتاني في 2 ناقص في 3 نفس القضيه، في 2 ناقص في 3 شغيعطيني 23 هي هذه، و في 3 ناقص في 1 في 3 ناقص في 1 يعطيني اي هذه كامله اي 31. واضح. اللي هي هذه. مزيان. دونك فهمتوها. دونك الا بغيتو تعمقوا مزيان غتعوضوا في 1 بالقيمه ديالها اللي خرجنا هنا، وتعوضوا في 2 بالقيمه ديال اللي خرجنا هنا، وغتخرج لكم على الاقل اللي هي هذه. المهم تبحثوا عليها تعمقوا فيها غتخرج لكم هي اي طونسيون كومبوزي في جذر 2 سينيس، عقلوا ليها، اوميغا تي زائد بي 6 عقلوا ليها. هنا هذه 12 حفظوها ولا عقلوا ليها. اي 23 اش كتساوي؟ هي اي طونسيون افيكاس في جذر 2 سينيس اوميغا تي ناقص بي 2. غتبقى لينا هنايا اي 31 اش كتساوي؟ هي اي جذر 2 سينيس اوميغا تي ناقص، اش كيبان لكم هادشي مزيان، ناقص مزيان ناقص 7 بي على 6. هادو خصكم بعدا تحفظوهم قبل ما ديمونطريو هاد الديمونطراسيون ديال هادي، خصكم تحفظوها. دونك هاد 3 هادو هما هادو. دونك اللي خصكم تحفظوا هاد 3 هادو ديال طونسيون سامبل في التريفازي كيتسموا هادو. هاد 3 هادو ديال الكومبوزي في التريفازي هما هادو. واضح. مزيان. بغيتكم تعرفوا معايا واحد الحاجه مهمه جدا، ان السيستيم تريفازي فيه دي تيب، في انواع. كاين سيستيم تريفازي ايكيليبري وكاين سيستيم تريفازي ديزيكيليبري. فهم؟ كاين سيستيم تريفازي ايكيليبري وديزيكيليبري. واضح. سيستيم تريفازي ايكيليبري فيه جوج انواع، كاين سيستيم تريفازي ايكيليبري ديريكت وكاين سيستيم تريفازي ايكيليبري انفيرس ولا انديريكت، حنا نشوفوها. وكاين سيستيم تريفازي ديزيكيليبري تا هو فيه 3 انواع نشوفوهم مزيان. دونك لي تيب ديال السيستيم تريفازي،
تريفازي كنرمزو لها بثلاثه وهاد الفاز بحال هكا. كاين سيستيم تريفازي ايكيليبري اللي هو عفوا اللي هو كنمشيو سيستيم تريفازي ديريكت اللي كنمشي من في واحد نيشان كنمشي في جوج في ثلاثه وكنمشي بالسالب. مفهوم؟ يعني ديريكت عقلو ديريكت ديما السالب، ديريكت سالب، هي اللي شفنا هنا. نفس هادشي اللي غندير لكم دابا هو هذا، كنمشي بالسالب ديريكت. يعني هذا اللي رسمت لكم دابا انا، هذا راه هو الديريكت اللي هو هذا، واضح؟ كنمشي بالسالب. يعني اش كندير؟ يعني هنايا في الديريكت شنو كيتغير بين الديريكت والانفيرس؟ غير هنا في الديريكت كنمشي بالسالب، وفي الانفيرس كنمشي بالموجب. يعني في الديريكت في واحد و تي كتساوي هي في جذر مربع جوج كوسينيس اوميغا تي اللي شفنا اصلا. كنبداو من الزيرو هنا، كنجي بحال هكا كما قلت لكم وكنمشي بالسالب بحال اللي شفنا نفسها. كنوصل حتى ناقص دو بي سو 3، ها هي كندير في جذر جوج كوسينيس اوميغا تي ناقص دو بي سو 3. كنجي عاوتاني حتى هنا، شوفوا شحال ديال المسافه ضربت هنا دو بي سو 3 زائد دو بي سو 3 يعني ناقص 4 بي سو 3، يعني في جذر جوج كوسينيس اوميغا تي ناقص 4 بي سو 3. هذا راه ديال الديريكت. عقلوا هاد ثلاثه الغولاسيون هادو ديال الديريكت، سيستيم تريفازي ديريكت. دابا الا جينا سيستيم تريفازي انفيرس ولا انديريكت، انفيرس اللي هي انديريكت، كنمشي بفي واحد حتى لفي جوج حتى لفي ثلاثه ولكن بالموجب. لاحظوا معايا شنو الاختلاف، كيختلف في جوج مع في ثلاثه. لاحظوا معايا، كانت هنا عندي في واحد تبعت لها في جوج عاد تبعت لها في ثلاثه. هنا لا، شوف الانفيرس غندير العكس، في واحد فين في جوج ها هي، يعني غنمشي بحال هكا عاد في ثلاثه. لاحظوا معايا في جوج كانت هنا، لا دابا غادير هنا، شفتوها؟ غنمشي بحال هكا وغنمشي بموجب. ديما الانفيرس راه موجب. يعني اش غندير هنايا في جذر مربع جوج كوسينيس هادي ديما اوميغا تي كتبدا من الزيرو. هنا عاوتاني غندير في جذر مربع جوج كوسينيس اوميغا تي. لاحظوا معايا غنمشي بحال هكا، هنا مشيت بالزيرو غادي نمشي حتى هنا حتى مشيت بالموجب، يعني هنا زائد دو بي سو 3، يعني غندير هنا بلس دو بي على 3. وعاوتاني غنمشي حتى لهنا وغادي ندير هنا عاوتاني بلس 4 بي على 3. غندير في جذر مربع جوج كوسينيس اوميغا تي زائد 4 بي على 3. يعني الا شفتو نتوما هاد في 3 فيهم هاد زائد عرفوا راه سيستيم تريفازي ايكيليبري انفيرس. الا شفتو هنا فيهم ناقص عرفوا راه سيستيم تريفازي ايكيليبري سيستيم تريفازي ايكيليبري ديريكت. مزيان. بعد بارفوا كاين واحد القضيه خصكم تعرفوها، ان ناقص ان زائد 2 بي سور 3 كتعني هي ناقص 4 بي سور 3. زائد 2 بي سور 3 هي ناقص 4 بي سور 3، وزائد 4 بي سور 3 هي ناقص 2 بي سور 3. حفظوهم هادو. يعني الا بغيت نرد انا كاع هادي، الا بغيت نرد انا هادي فيها الناقص، هادي بغيت نردها الناقص، خصني ندير هنا 4 بي سور 3 نقلبها جوج. يعني الا بغيت نرد هادو الناقص بغيت نديرهم بحال هكا نقلب هادو حتى هنا عاوتاني. الا بغيت نردهم زائد نقلبها جوج. يعني مثال هنا اش غتساوي هادي، هي في جذر جوج كوسينيس اوميغا تي. بغيت ندير لها ناقص 4 بي سور 3. بعض المرات تلقاوها المهم عادي حتى هي هي في جذر جوج كوسينيس اوميغا تي بغيت ندير لها ناقص 2 بي سور 3. علاش؟ غير لان راه هادو كتساوي هادي وهادي كتساوي هادي. فهمتوا ايكيليبري ديريكت انفيرس. كاين عاوتاني سيستيم تريفازي ديزيكيليبري. هنا سيستيم تريفازي هنا راه ديزيكيليبري يعني العكس ديال ايكيليبري راه شي حاجه اللي هي مقاده. ديزيكيليبري اللي شي حاجه اللي ديزيكيليبري. اش كتعني ديزيكيليبري يعني ما محترماش في واحد في الثلاثه هادو. يعني اما ما عندهمش نفس الديفازاج، ولا ما عندهمش نفس لا فالو افيكاس، ولا ما عندهمش نفس الفريكونس. يعني هادو التروا طونسيون مختلفين. كاين شي واحد مختلف، يعني شي واحد اللي مختلف في الكورون، مختلف في لاتونسيون. مفهوم؟ امتى كيكون عندي انا سيستيم تريفازي ديزيكيليبري؟ مثال انا عندي واحد 3 الفاز. واضح؟ ناخذ واحد الورقه بيضاء باش نشرح لكم. ناخذ واحد ورقه بيضاء. مزيان. نفترضوا انا عندي هنا 3 الفاز جايين فاز الاول لا لين الاولى ال واحد، هنا ال جوج، هنا ال 3. الا كان عندهم ميم فريكونس وميم طونسيون والديفازاج 120، هذا كيتسمى ايكيليبري. سوبوزو امتى غيقول لي ديزيكيليبري؟ مثلا انا في الطريق هاد الفاز طاح ليا،
هاد الفاز طاح، بقى واحد ديفو واحد لافويت، هاد الفاز طاح. هنا كان جاي واحد الكورون، وهنا جاي واحد الكورون، ولكن هنا حتى هنا كان جاي واحد الكورون، ولكن الكورون مبقاش دايز. مثلا هاد السلك تقطع، يعني واش هاد الكورون نفسه اللي دايز هنا؟ لا صافي مبقاش دايز الكورون، قطع السلك. هنا ما غيوليش السيستيم اكيليبري، يولي سيستيم ديزيكليبري. اش وقعت واحد لافويت، ما غيوليش نفس الكورون، ما غيوليش نفس لاتونسيون، غيتختلف، يعني ولا سيستيم ديزيكليبري. مفهوم؟ وهذا السيستيم ديزيكليبري راه غير بوحدو راه بحر، خصنا حتى هو نتعمقوا فيه، لانه فيه ثلاثه انواع: فيه الديريكت، وفيه انديريكت، وفيه واحد السيستيم اللي هو اوموبولير. اوموبولير، عقلوا ليه اوموبولير. هاد اوموبولير راه مهم جدا، وغادي نديرو عليه فيديو وحده، لان هاد اوموبولير هاد ديريكت وانديريكت راه هما هادو اللي شفنا نفسهم نفس هادشي، ولكن الاوموبولير وحده. هاد الاوموبولير علاش كنستعملو؟ لانه هو باش كنعرفو الكورون دو فويت. مثلا كما قلت لكم انا وقع لي واحد لافويت هنا، مثال هذا، شوف لافويت كيفاش وقعت لي. جاي بحال هكا واحد الكورون تقطع لي السلك، جاي واحد الكورون اي، دابا مابقاش جاي الكورون هذا، الكورون كنسمو كورون اف اي اف، كورون دو فويت، الكورون ديال الفويت. هنا كنبغيو نعرفو الكورون دو فويت ديالي، وباش نعرف انا الكورون دو فويت ديالي خصني نخدم في سيستيم ديزيكليبري اوموبولير. فون خصني نخدم في سيستيم ديزيكليبري اوموبولير. مزيان. اذا كنتمنى لكم تكونوا فهمتوا في الجزء الاول. دابا هذا الجزء الاول ديال السيستيم تريفازي، كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دونك ما تبخلوش علينا في الاشتراك في القناه ديالنا وتفعلوا الجرس باش اي فيديو اللي حتى جديد يوصلكم، وبالتوفيق ان شاء الله.